السلام عليكم خوتي خواتاتي الغزالات ديالي، الاخوان ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ غبرت عليكم في هذه القناة، مع راكم عارفين بحكم التصوير كل نهار خاصك تقلبي على فيديو، كل نهار خاصك تنوعي في فيديو. الله يسهل عليكم. شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على التفاعل ديالكم. وكما كتعرفوا راه كنحطوا يوميا في قناة الاخرى نعيمه وبنتها في الباديه. هادشي اللي كاين، راكم عارفين بنادم مع الظروف وهادشي اللي كاين. وهنا جيتكم بفيديو جديد وروتين جديد. كما كتشوفوا خوتي، الفلفله كان جاب اخويا ديك السيمانة وعاود جابها السيمانة، وهذيك ديال ديك السيمانة بقات يعني بقات صالحه زعما مزيانه. فشنو درت؟ اللي بانت ليا شوية شوية طابت، فهمتي، طابت، وبالاخص ديك الحمراء قردتهم طولي باش نديروهم على شكل فلفله حمراء. وهنايا هاد سميتو وهاد الجديدة ديال هاد السيمانة والثمن ديال ديك السيمانة قردتهم مربعات بحال هكا هما كما كتشوفوا، على حسب بيتزا، على حسب ترميله عادية. هاد البلاستيكات بجوج درت دخلتهم فريغو. هذيك الشبيكه خوتي راه كما شفتوا في الفيديو اللي غتشوفوا مع امي راه درناها في سميتو يبسات. وهذيك الفليفله الصينه خليتها نبغيو مثلا قليان ولا توقف شي مرة محكه تقول لك عطيني فليفله ولا شي حاجة، خليناهم. وهاد البلاستيكات دخلتهم الفريغو، يعني غيبقاو صالحين للاستعمال، منين نبغي شي حاجة نلقاهم واجدين. حيت راكم عارفين اخوتي الفلفله الحمراء الحلوة دغيا مع طيبة دغيا كتفسد، لا زعما لا بقات عندك، ما درتيهاش، ما صايبتيهاش، ما درتيهاش في الاستعمال. انا خوتي راني قاديت الفلفله ديالي في الجنب. وهنا غندوزو للطير ديال الدجاج ديال السيمانة، راكم عارفين غادي ندير ليه خوتي الملحة والحامض وخا ما كاينش الخل ديما كنوصي عليه با كينساه. تقضيه الوالد ماشي هي تقضيتنا حنا، ملي كنمشيو كنجيبو كلشي، كنحاولوا نوفروا كلشي داكشي اللي كنحتاجو. با كيقول لك نسيت هادي ولا هادي بلاش منها ولا بلاش منها، وانا ديت على انني نغسل الدجاج بالخل. كما كتشوفوا انا خليت الدجاج مرقد في الملحة والخل والحامض، وحيدت ليه ديك الجلدة، حقاش اخوتي حنا الجلدة ما كناكلوهاش ما كنستعملوهاش، كنحيدها بمرة، ما كنبدا نقي في ريش ما والو، كنقيه من الريش، من كنخلي الجلدة ديالو ملي كيكون عندنا بحال هكا الدجاج ديال الضياف. وهنا خوتي راه في العشية امي شعلات الخباز بحكم ما بقاش الخبز، العشية ديال الاربعاء خوتي، هذا الروتين ديال نهار الاربعاء في العشية شعلنا الخباز. هنا في العشية كيبان واحد الجو زوين بدل على ديال الصباح. ايوا انا واقفة مع امي هنا كنصور، وخليت امي عند الخباز ورجع خوتي نرد العشيوه نجر خضيره. كما كتشوفوا هذا خيزو، نجات خيزو بطيطه عادية، راكم بطيطه عادية زعما نقول لكم خضيره عادية ديال الدراوش ديال المساكين، خضيره عادية. هادشي باش كنتعشاو، ما كاين حتى شي حاجة اخرى. وبا كنقولوا ليه شوفوا با نهار الاربعاء بلاش ما نتعشاو، راه يلاه كنكونوا شاربين اتاي دايرين كسكروط معطل، ملي كيجي هو كيقول لك لا وجاني الجوع صافي. يعني باش زعما نفكر اني ندير في الريجيم مع دارنا مستحيل. وهنا ثاني نجرت الخضرة كملتها وجيت عند امي غترمي الخبز، رمات الخبز اخوتي. هاد الفيديو راه قبل ما يشريو الفرور، راه انا ما مونطاجيتش. ما تنساوش اخوتي اللايكات، تنكمل معكم الفيديو. ايوا اخوتي السلام عليكم، لاباس عليكم؟ راني عاد شوف كيفاش غنكمل لكم الفيديو في هاد القناة اخوتي. ماشي وليت كنعكز، لا بحكم راكم عارفين حنا غير العروبية والناس ملي كتكون على قد الحال وداكشي ما كاينش فاش تصوري، ما كاينش فاش تصوري، فكنولي نصور غير في قناة وحده. واليوم اخوتي غنشارك معكم باش تغدينا نهار السبت. ما عرفتش دابا اليوم شحال في الشهر، بلاتي اليوم 11، نهار السبت ديال 10 ايام في الشهر، يعني وقيلا غنلوح الفيديو واش في النهار نفسه ولا الغد. كنت غير انا وامي، كيحسب ليا با ما غيجيش، حيت با خوتي تسوق السبت باش يشري واحد الحمام، راه déjà غتشوفوه معنا في الفيديو. صافي قلت غنديروا غير شليضه نسلق خضيره، كاين الروز فهمتي، ما كنستهلكوش بحكم راكم عارفين الحليب ما كاينش عندنا البقرة، والحليب ملي كنوصيوهم باش كيمشيو لل village كينساو. فانا خوتي درت خضيره مطيشه وبصيله، الخيزو سلقت خيزو وبطاطا، سلقت شوية الروز، شوية الفليفله شويتها ونقيتها، انا درت جوج بيضات. المهم درت هذاك الذرة المعلبه ودرت مليحة وبزيره، على اساس غناكل غير انا وامي وغادي نخليو لبا وخوتي. تصدق جبه في هاد اللقطة ربي يلاه حاجة. المهم اخوتي صورت غير بوحدي، حطيت التليفون غير فوق الشبكة وفوق الفران، قاديتو مع راه عندنا الحارة، راه حنا العروبية ما عندناش السقاف، كتولي باش انك تنقلي من البيت لبيت ولا من بلاصة لبلاصه. صعيبة والصعوبة. هنا خوتي درت الذرة المعلبه وعندي السيبورو في البيت اللي لور بعيد، فقلت صافي غادي ندير غير هنايا. هنا خوتي درت شوية زيت العود حتى هو نسيت ما ذكرتوش ليكم. صافي خوتي في هذا الفيديو غير قبلوا عليا، راه كل مرة دايرة مقطع كنجمع لكم من هنا من هنا من هنا، درنا شليضه وصافي. ساعة جاب من السوق، جاب لينا، انا كنعرفكم عارفيني انا ضروري القليه، جاب لينا غير القليه، جاب لينا ديك الحلوة ديال السوق هذيك الصغيرة فهم شكل يعني شكل وردات وداكشي، ماشي ديك الحلوة الكبيرة. وصافي جاب معاه واحد بيمو، عطاه لي واحد السيد قال لك ضحك معاه عطاه بيمو. هنا خوتي راه في العشاء ديال نهار الحد، في العشاء لا في العشاء ديال نهار السبت في العشاء تغدينا بديك الشليضه ودرنا العشاء ديال خوتي راه كسكسو ديال الذرة، كسكسو ديال الذرة. وهنا امي اللي كتسكي وامي اللي فورات صافي دغيا زربات لينا عليه، حيت خوتي نهار الجمعة ما درناش كسكسو. انا وبا كنموتوا على كسكسو، شي حاجة سميتها كسكسو راكم عارفين اغلبية ديال دكاله واغلبيه ديال الناس عزاز عليهم كسكسو. انا وبا اصلا لما كانش كسكسو كيولي عنده نقص، يولي زعما لا شاف شي واحد عنده اخر فور يبغي زعما يمشي ياكل كسكسو. ففورنا نحيدو شهوة النفس ديال الكسكسو، راكم عارفين غير شهوة النفس. فورات لينا امي على الذرة الخضيره اللي قسم الله والحيمه اللي قسم الله، راه هنا هي اللي كتسكي. صافي سكيناه وتسنينا سفيان واحد شوية كما شفتوا خوتي ديك القرعة ديال اللي دايرة فيها الملحة توضرات المي غلاقتها وراه غالقه غير بقرعه اخرى كافيها فيها. المهم هي الحيمه خوتي اللي قسم الله وخضيره اللي قسم الله. ايوا هادشي اللي كاين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتقبلوا لي على هذا الفيديو. ما تنساوش ليا اللايكات، الله يسهل عليكم هادشي. ايوا هنا خوتي هذا المقطع راه ما شاركتوش معكم في الفيديو ديال اللي قبل، شاركت غير مقطع بوحدو، هذا ما شاركتوش. ايوا خوتي راه صبروا عليا تنولف الروتين الصيفي، حنا مع دابا راه دخل عندنا الصيف وصافي ولا غير الحرارة كتفيقي كتلقاي الشمس مطنطنه. ايوا خوتي هنا النهار اللي كنا في جديدة عندك دوك الناس زارنا دوك السيد مسكين في السبيطار في ال clinique وصافي، راكم عارفين الانسان ماشي ما فاطرش مزيان. هنا خوتي راه كنتغداو حتى لشي 3:30 بحال هكاك. صافي شفنا واحد القهوة يعني مناسبة، راكم عارفين ديال الناس البساط اللي على قد الامكانيات، وتغدينا بالحوت. قال لنا الوالد نتغداو ضروري خوتي، الوالد تا هما واخا هكاك ما صبرنا تاعينا وصافي تغدينا باللي قسم الله. حنا كنشاركوا معكم. انا راه الوالد داو مع مول المحل، حيت اخوتي طفى ليا التليفون اللي كنصور به، نقص بقات قد الوقيته راه كانت فيه غير 30%. قلت له با سوليه ليا في المقطع الاول اللي فشتو في هذا الجزء، قلت له با سوليه ليا فين كاينه لانكاصه واش خدامه الساعة. السيد قال لي راه عندي المحل بلا ضو. اخوتي قبلوا عليا في هذا الفيديو، غنكملوا لكم هنا بالتصاورات اللي درنا. المهم يا شوفوا هذه كيفاش جات. المهم انا عجبني هاد التصاور، هاد اللقطة عند السيد اللي هنا مول ال dessert واعرة. هنا خوتي المصحه اللي مشينا ليها، هنا الوالد كيتمعن مع البحر، هنا انا زعما كنت بوز عليكم عاوتاني كتصور فيا الوالدة. ايوا هنا امي قالت لي سيري تصوري تي باك تبقى عندك ذكرى الموت والحياة في الدنيا هذه.